السلام عليكم. انا والله ما باغي ندوي على Coupe d'Afrique واش دينا ولا لا. انا النقاط ديال ديك الماتش الا تزادوا في classement FIFA غنطلعوا السابعين ولا السادسين. نلعبوا على هادشي. Coupe d'Afrique ديناها صافي. دياز صافي، الله يسامح على ديك البانكا. والله الا عرفتي كون سلكات هذيك، كون سلكات، كون دوزوها لهم بحال هكا. حتى راه واحد كيلعب في Premier League صفر بيلانتي، قال لا يلا نخرجوا ودروس السينيغاليه للحفظ. المهم السينيغال كيبقاو خوتنا، حنا اللي دينا la Coupe d'Afrique، هما باش داوها عطاوها لهم. انا راه شي 3 سيمانات ولا 4 ما بقيتش قاد ندوي على والو. الحرب في ايران وانا باقي كنفكر في السينيغال. مشكلة مشكلة مشكله. المهم مبروك مبروك علينا. خصنا دابا نتفقوا، الله يرحم لكم الوالدين، على شي موعد نهبطوا جماعيا نديرو تيت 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 تيت. واش نديروها مع عيد الفطر ولا نديرو شي لعيبة وحده؟ حتى راه غيضربونا ب les droits d'auteur، حيدي بحال يضربوا السينيغال 3-0. وناري ناري ناري ناري. المهم دابا اللي خاص نفكروا فيه هو اننا غنمشيو نلعبوا المونديال.